ليلة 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 تصيا تصيا من رفث من رفث إلى نسائكم إلى نسائكم هن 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 لباس لكم لباس لكم لباس لكم لباس لكم وأنتم لباس لهن وأنتم لباس لهم وأنتم لباس لهن وأنتم لباس لهن لهم علم الله علم الله علم الله علم الله أنكم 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 كنتم كنتم تختانون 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 أنفسكم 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 فتاب عليكم عليكم وعفى عنكم وعفى عنكم فتاب عليكم فتاب عليكم وعفى عنكم وعفى عنكم فالآن باشروهن فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم ما كتب الله لكم كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد
المساجد تلك حدود الله تلك حدود الله تلك حدود الله تلك حدود الله فلا تقربوها فلا تقربوها فلا تقربوها فلا تقربوها كذلك كذلك يبين الله الله كذلك يبين الله آياته آياته للناس للناس لعلهم يتقون لعلهم يتقون ولا تأكلوا أموالكم ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال للناس بالإثم وأنتم تعلمون